يا نسمة الصبح الآثير تكلمي واروي حديثا مفعما بتنعمي. هبي علينا فالقلوب أجادب جودي بوحي عن نبي أعظم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وعن الأغر بن يسار المزني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه فإني أتوب في اليوم 100 مرة. رواه مسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم يخاطب الناس أجمع كما هو دأب الأنبياء جميعا. الأنبياء عليهم الصلوات والتسليمات إنما كانوا يخاطبون أقوامهم فكانوا عادة يخاطبونهم بهذه الصيغة ويقولون لهم: يا أيها الناس. فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول يا أيها الناس حتى يعم هذا الخطاب جميع المسلمين وجميع الناس إلى قيام الساعة، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم نبي عالمي بعثه الله إلى العالمين جميعا، وهو نبي إلى قيام الساعة أو إلى صبيحة يوم القيامة وما بعده. فلذلك الرسول صلى الله عليه وسلم يخاطب الناس جميعا يقول لهم: يا أيها الناس توبوا إلى الله، توبوا إلى الله، ارجعوا إلى الله، أنيبوا إليه واستغفروه فإني أتوب في اليوم 100 مرة. رواه مسلم. ولا شك أن الأنبياء عليهم الصلوات والتسليمات معصومون عن الخطأ قبل بعثتهم وبعد بعثتهم. النبي عليه الصلاة والسلام قبل أن يبعث هو معصوم، الله تعالى يعصمه عن الخطأ، وبعدما يبعث كذلك الله تعالى يعصمه ويحفظه من ارتكاب الأخطاء. فمع كل هذا الرسول صلى الله عليه وسلم يرغبنا ويحرضنا على الإكثار من الاستغفار، ويقول: يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه فإني أتوب في اليوم 100 مرة. رواه مسلم. فلذلك يا إخوة الكرام كأن هذا الحديث يبين لنا أن التوبة إلى الله والاستغفار هذا واجب مؤكد. الرسول صلى الله عليه وسلم حرضنا على هذا وبين لنا ترغيبا وتحريضا، حتى الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: أنا على عدم مع كوني أني معصوم من الأخطاء الله تعالى، وقد قال الله سبحانه وتعالى في حقه: غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. ومع كل هذا الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: بما أني معصوم عن الأخطاء والله تعالى غفر لي جميع ما تقدم من ذنبي وما تأخر، ولكن مع ذلك أستغفر الله وأتوب إليه في اليوم 100 مرة، فأنتم كذلك توبوا إلى الله واستغفروه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من عباده التائبين المستغفرين بالأسحار. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.